Dilek dilek tutuyor. Senle ben karşılaşalım diye benim pek tatlı yalanım. Ah başımıza ne çok işler açacak, belki de özlediğimdin. Şimdiye dek hep seni bekledim. Benim pek tatlı yalanım. Kimleri kimler ile rastlaştıracak sen gelirsen. Ya seninle açacak gül yüzüm. Çok mutlu olacak. Rüyalar gerçek mi olacak? Yalanların sonunu bulacak. Boş ver ne derse desin, herse desin herkes. Güneşler yeniden doğacak. Sen gelsen rüyalar gerçek mi olacak? Yalanlarım sonunu bulacak. Boş ver ne derse desin herkes. Ah bir sevsen ne olacak? خد هدول مني. رولا، منين هدول بابا؟ هذا مبلغ كبير. ايه أنا مجمعة شوي. أنت مجمعتيه؟ الله يخلي لي إياك يا بنتي الحلوة، جامعة كل هذا المبلغ. خلص بنتي ما فيني أخذهم، ليكي اسمعيني شوي. إيه أنت شو كنت مخططة تعملي بهالمبلغ؟ خليهم لمشروعك ماشي؟ أصلا غير هيك قلبي ما حيطمن ولا حكون مرتاح. مستحيل بابا، أصلا طول ما أنت متضايق أنا ما فيني خطط لشيء. طيب اسمعيني يا بنتي، أنا رح حلها. أنت عمرك شفتي أبوكي وعد وما وفى بوعده؟ أبدا. ها؟ لكن شو ما بقلك بده يصير. اتفقنا؟ اتفقنا. أنت قولي لي لشوف شو هالمفاجأة الحلوة؟ لا تهتم، ما في شي، بعدين بنحكي. تعي لعندي، تعي تعي يا حبيبة قلب البابا أنت. هداك الكتاب وهالكتاب وهالكتاب. لك استني يا خانم، الالعاب من هالطرف، خانم الالعاب من هالطرف. لوين رايحة؟ ما بدي اخذ العاب، بدي اشتري بارفان. بدك تاخذي بارفان؟ ايه، اذا بدك تاخذي بارفان لابوكي، بارفانات الرجال من هالطرف. يا ترى بلاقي عندكم ريحة الام؟ بدك ريحة الام؟ عنا ريحة ام، بس انت بتعرفي بالضبط شو هي ريحة الام اللي بدك اياها؟ خليها تكون ريحتها مثل الورد. طيب، في زهرة الكرز وفي جوري وفي ياسمين كمان. ماشي ياسمين. طيب شمي هي رح تعجبك أكيد.